تبارك، نبغى القصيدة يوم انك كنت تشوف واصبحت ما انا تشوف. في يوم من الايام ان شاء الله انه يشوف بمحبة الناس له الله وبصيرته يجزاك خير. وربك نعم. دائما. القصيدة تفضل. تعبر عن ما فيها. يقول: ذبحني الصمت يا وجه السنين الشحوب، إلين حملت نفسي فوق ما تقدره، ما بين حظ اللعوب وبين حلم اللعوب وبين واقع لقيته عكس ما تصوره، ان قلت ببعد عنه واهرب مفاد الهروب، وان قلت بصبر حمول الهرش قص ظهره، وشمس الامل بري حالي لا دنت للغروب، والمنتظر مكمل التعبير في دفتره، طاح القلم من يده طيح الضحايا الحروب، ذي ما لهم من نتائجها سوى المقبرة، ورفضت انا العذر من ماضي سنين العتوب، واليوم من حاضري قمت اطلب المعذره، والعبرة اللي خطير الدمع منها يذوب، اغطها غط بين الصدر والحنجره، من عمق الافكار خذني يا نسيم الهبوب، دخيلك افزع المنضيقه ملا منحره، بس اخفني عن عيون مكثرين العيوب، والشامت اللي يثبت في القفا خنجره، شفني على وقفتي في ذا الزمان مغصوب، ونفسي على كشف خافي سرها مجبرة، والله ما هو بكيفي كشف كل محجوب، يا رب تستر على اللي ما قدرت استره، وانا ما انا بمعصوم من الخطا والذنوب، مقر بالذنب واطلب ربي المغفرة، ويا فوج الايام تصفى نوب وتشينا نوب، ما ادري تغيرت ولا الناس متغيرة، مع رحله اهل القطار بطيت ادور ركوب، ولا حصل لي وانا ادفع قيمة التذكرة، يقولوا ان الخطا من صفحة اللابتوب، لكني اقول يلا جعل فيها خياره. مع رحلة أهل القطار بطيت أدور ركوب، ولا حصل لي وأنا أدفع قيمة التذكرة، يقولوا أن الخطأ من صفحة اللابتوب، لكني أقول يلا جعل فيها خيره، ويا فوج يا كثر عد الأصدقاء في الجروب، هذا مكارم وذا طيبها وذا عنتره، لكن لما المصايب جات من كل صوب ما عاد يصفى معي في المية غير شره، وصحيح ما يظهر الرجال ملبوس ثوب إن كان ما له طيب الفعل ما يظهره. ويا فوج سلم على اللي في الظروف محسوب، اللي ضقت من جور السنين اذكرها، عد به لليالي كلحت بالنيوب، المحزم اللي الحزات الظروف أدخل، قامت أهل الحكاية تبني وتهدم شعوب، يجعلهم كلهم فدوة مواطية أثره، لا حضر في حضوره ما يسر القلوب حضور، يجعل دجى الظلمة علي اسفره، ينوب ونغاب ما حد عن غيابه ينوب، لا غبت يا العود لا بالجمرة والمبخرة، ويا فوج قل له متى محتاجني يا لبوب، معه في الميمنة والقلب في الميسرة، شوفني على حد خبرك لو طول الدروب، لا تقول قلت عزومة يوم قل انظرها سجها ما عليك زود. ويا فوج اقول له متى محتاجني يا لبوب، معاه في الميمنة والقلب والميسره، شوفني على حد خبرك لو طول الدروب، لا تقول قلت عزومة يوم قل انظرها سجها، وين ما لاحت بروق نصوب، ومنين ما يطرح الوسمي قطفته ازهره، ولو ضاقت الارض. صفقوا له يستاهل، يستاهل اسلم. يقول اسجها وين ما لاحت بروق النصوب، ومنين ما يطرح الوسمي قطفت زهره، ولو ضاقت الارض انا الصدر الوسيع الرحوب، والكل لا يختلف ما هز فيه اشعره، اقدح وراسي بجزلات العلوم.